يعني الاوراق التحقيقيه كلها يمي. ايش تبين بيها؟ تبين انه اخذت مادة الجيتو، هاي المادة المخدره اللي يعطوها للامراض النفسية وتهدئهم يعني، بس هي اخذت عينه كبيرة جدا لان كانت جالسة ويا شخص، وذاك الشخص ارتكب ارتكاب فاحش يعني عليها او مضوجها او هاي، وهي طلعت ضايجه. حتى الفيلم عندي شلون نزلت من السيارة وشلون رادت توقع وشلون وصلت بالباب، وهذا فيلم كله بالوثائق انطيك اياه، والتحقيق بالوثائق. واعترفت انه هاي اللبنانية اللي كانت تجيب لها مواد مكياج هي كانت تجيب مخدرات بالمواد المكياج وتدخلها من مطار بغداد، لان رفيف الله يرحمها كانت تشيل التليفون. احنا ما نريد نعيد الموضوع لانه لا مو هاي حادثه يعني. كثير من العراقيين قبرها يعني حقيقة، لا كثير من العراقيين يجهل تفاصيلها وتعرف، لان هي لا حادثه معروفة، حادثه معروفة والى علم بها السيد وزير الداخلية الاسبق قاسم الاعرجي، الى علم بهذا الموضوع، وهو بالتحقيق، ومديريه الاستخبارات عندها علم وعندها التحقيق، ومجلس القضاء عندها وعندها التحقيق، وكل الاشياء تثبت انه اخذت هاي المادة الجيتو وتوفت. وثاني وحده اخرى هم توفت من مادة الجيتو هم بالتجميل. هاي البنية اللي بزيونه اللي لا مو شباب يقولون تارا فارس، تارا فارس صارت عملية قتل. لا تارا فارس قتل. ايه عملية قتل. زين هذا الملف شنو اللي صار اجراء به انتم، لان عندكم الاوراق التحقيقيه؟ هاي شنو هاي اللبنانية يعني كانت تهرب مخدرات؟ انحكمت 6 سنوات. هي انحكمت 6 سنوات. هي كانت تورد المخدرات؟ هي تجيب مخدرات من بمواد التجميل من بيروت. انحكمت 6 سنوات. وكان الحادث تعاطي يعني. شنو تعاطي؟ متاجره هي. لا كميات. لا هي من توفت رفيف يعني اخذت هاي المادة يعني. هي مادة يعني طبيعية مال قطرات بس تاخذ وحده يعني، مو تشرب القنينه كلها. وهاي كان يجيبها له ملازم اول يشتغل بمستشفى بالمطار المثنى، ويجيبها يعطيها جوجو، جوجو يعطيها لها، جوجو الخادم مالتها او يعني القريب عليها كلش يعني. احب ارسل لك الاوراق التحقيقيه كلها تطلع عليها مع الصور ومع الفيلم ومع كل شيء. يعني انت تعتبر الامر بجريمة قتل مو انتحار او وفاه طبيعية؟ لا انتحار، بس وراه اكو سبب يعني. اكو واحد يصعد وياك بالسيارة وانت تسوق وصار حادث، يعني اهله يريدون حق من يمك لان هذا انت سبب صعد وياك بالسيارة. صح ولا مو صح؟ ومنو هاي الشخصية؟ اليوم خلصناها منو وماكو.